ما شاء الله، زلم اخر وقت. الله، البنية تثق بيك، تدز لك فيديو او يصير فيديو مشترك بيناتكم وتروح تنشره وتفضح البنية، وش استفاديت؟ زين ما خفت عليها؟ زين هسه البنية راح تعتزل، يجوز اهلها يسوون بيها شي، يجوز هي تسوي بروحها شي تأذيها، وش استفاديت؟ سياسة التيك توك لو تسمح لي احكي فد حكي، لا والله العظيم هسه احكي حكي صدق معلق. وبعدين انتوا لا تبيعون شرفيات، رجاء انتوا البنات الفرش طبقوا على صفحة، لانه هواية بنات دا تروح ويا حبيبها ودا تصور طبيعي، فلا تبيعين شرفيات على البنية وما اعرف شنو ومزينة واخلاقها وهي محجبة وما اعرف اي، عوفيها تمام، لان انت هم سويتي نفس الشيء. 90% دي يتابعني اكيد طالعة ويا حبيبك، رايحة وياه واكيد مصورة.